السلام عليكم، مرحبا بكم، معكم ام محمد اسيد. جيتكم اليوم بواحد الوصفة شابه بالبزاف. مادامنا في سيدنا رمضان اغتنموا الفرصة، وراه كاين الصوالح وكاين اللحم، نديروا هاد الوصفة بنينه بالبزاف، وغادي كي ديروها غادي والله العظيم ما تشبعوا منها، غادي تدعوا لي. نبداو على بركة الله. هنايا بسم الله عندي ربع صدر تاع الدجاج، واحد الفص صغير نتاع توم، وشعرات نتاع قزبر، واحد الحبة بصله صغيرة صغيرة صغيرة، هذه كاع اللي تكون عندك صغيرة جيبيها ونقيها وديريها مع هذا الخليط هنايا. تحديريهم كاع في ال hachoir كيما راكي تشوفي معايا، وتخلطيهم، خلطيهم مليح. كي تاشر لك ال poulet نتاعنا هنايا صدر، جيبي طبسي تفرغي فيه هذاك الخليط، ديري لي هنايا واحد النص مغرف صغيرة نتاع les épices تاع الدجاج، ديري كاع نص مغرف فلفله حمراء، نص مغرف نتاع فلفل كحل، وديري هنايا زوج مغارف نتاع la chapelure، نص مغرف صغيرة نتاع ملح، واحد شوية نتاع سكينجبير. ما تكثريش les épices، اي شوية شوية، من هنا ال poulet déjà هو راه بنين، وتزيدي له الثوم وتزيدي له القزبر غادي يولي بنين بالبزاف. تخلطيهم كيما راكي تشوفي معايا، تخلطيهم مليح مليح. وهذه ماذا بيك ديريها صباح وتخليها، خليها في الفريجيدان قد ما يريح قد ما مليحة، فايده لينا. تجيبي هنايا، انايا درتها الصباح وخليتها حتى العشية. هنايا جيبي الفرماج، هذه la farce، تجيبي ال fromage râpé والزيتون تقطعيه كيما هكا، ولا زيتون effilé. انا كان عندي زيتون normal قطعته effilé. تجيبي ال papier film ولا السيليكون اللي كان عندك، ديري هنايا مقروضه كي شغل راكي تشكلي في المقروض، مقروض راكي تشكلي فيه. تجيبي هنايا ال poulet haché تشكليه كيما هكا، وديري ليه هذيك الحفرة شغل غادي نحشو التمر، ديري الفرماج وديري الزيتون، وهنايا تبلعي الاطراف مليح مليح مليح. مادامك تبلعي فيها ولا تتحصلي على بوده يكون شباب. تحكمي كي تبلعيها، تحكمي السيلوفان تبلعيها مليح كيما غادي تشوفوا هنايا معايا، تبلعيها وما تخليش الريح تدخل لها، الهواء باش ما يدخلهاش. كيما راكي تشوفي هنا راني نزير، ماذا بيكم تزيروا باش نتحصلوا على نتيجة مليحة. تروليها كيما هكا وتبلعيها كيما قلت لك بالسيلوفان، تزيري وديريها فوق ال potager وتقعدي ترولي ترولي ترولي، وهكا قلت لك تتحصلي على بوده شباب. تبلعيها من الجوانب وتزيري، نهضر ونعاود، زيري مليح، روليها كيما هكا وزيري مليح الجوانب. كي تبلعيهم، درت انايا هنايا 3 حبات كانوا متوسطين، كي تنجمي ديري حبه واحدة، تنجمي كيما راكي تشوفي معايا انايا هذاك ال poulet haché ديري وحده complet وديري فيها كيما درت la farce وكل شيء وتروليها كيما تقدري ديري كيما انا درت 3 حبات باش يغرمولي، درت 3 تاع les بوده، وتدخليهم في الفريجيدير وتخليهم يريحوا، تخليهم يريحوا. انا درتهم هنايا مع الحشيه، قبل الحشيه كاع درتهم، وتخليهم يريحوا كما قلت لك في الفريجيدير. من جهة واحدة اخرى تجيبي لي نص بصله تكون صغيرة صغيرة بالبزاف، تاشيها مع فص نتاع توم، وديري لي هنايا في كيكوطه ولا مرميطه ولا اللي كان كاين، غادي ديريها حتى في مقلة، ديريها تخلطي، ديري شوية تاع الزيت وشوية تاع مارغرين ولا زبدة اللي كان عندك، ديريها وتحمصي لي هذيك البصله مليح مليح مليح، وتزيديني نص حبه تاع طوماطيس ولا حبه طوماطيس صغيرة، تخلطيهم كما راكي تشوفي، تقليهم مليح. كي تحسي هذيك البصله نتاعك طابت دخلها طيبة مليح، تزيديني نص مغرف نتاع فلفل les épices تاع الدجاج سمحوا لي، وشوية فلفل كحلة، وشوية تاع ملح، وشوية تاع سكنجبير، شوية شوية les épices اللي درناهم في الدجاج نعاودو نديروهم في هاد la sauce، وتخلطي كيما هكا. كي قلت لك كي تحسي بها هذيك البصله طلقت الماء نتاعها والطوماطيس، تبلعي عليها وتزيديها واحد شوية تاع الماء قل من ربع. تجيبي هنايا في طاوه، تجيبي 2 كيسان نتاع الحليب، وتجيبي شوية فرماج تاع شوية râpé وفرماج تاع البيدو، انا كان عندي تاع البيدو درت الفرماج اللي كان متوفر عندك ديري، ماذا بيك تكثري، مادام تكثري في الفرماج وهي تجي شابه. تديها فوق الغاز وتخلطي، كي يتقال لك الخليط ملح والحر الكحل، كي يتقال الخليط تجيبي هذيك la sauce تقلعيها لها البلاع. وتفرغي لي هذه الكريمة في la sauce. صاي حتى لهنا رانا فاهمين. شوفوا la sauce كي راها شابه وكي راها عاقده. تفرغي لي هذيك الكريمة في la sauce نداخل وتخليها، نقصي لها الغاز كاع، نقصي لها وتخليها تكتك كيما نقولوا حنايا. من جهة واحدة اخرى جيبي les boudins تاوعك، جيبي مقلة، حمي الزيت وزيدي واحد نص مغرف صغير، نص مغرف كبيرة نتاع زبدة ولا مارغرين. تجيبي les boudins تاوعك بعد ما ريحوا غاية غاية في الفريجيدير، تحمي الزيت مليح، ولا ماذا بيك هنا المقله تاعك ما تكونش تلصق، وتحمريهم كاع الجوايه، تحصلي على داك ال couleur اللي تكون شابه. قلعيهم وقطعيهم كيما راكي تشوفي. انا قطعتهم هكا des rondelles يجو شابين. تقدي الا كان ال boudin تاعك على حساب ال boudin، انا درت ثلاث حبات باش يتقطع لي. انتي لا بغيتي ديري boudin واحد كيما هكا ديريهم rondelles، ديريهم دوائر، يجوك ثاني شابين. انايا هنايا درت ثلاثة صغار، نجميتي ديري واحد كبير. تقطعيهم كيما هكا و la sauce تاعك راها تتقال، تحكميهم ديريه في هذيك la sauce، وهذاك les boudins ثاني يطلقوا البنه في هذيك la sauce، ويجيكم واحد الطبق بنين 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 بزاف. غادي ديروه وتدعوا لي دعوه الخير. وتا لهنايا راني درت لكم كاع التفاصيل، وريتكم كاع شكاين. هنا نقول لكم تبقوا على خير وصحة فطوركم وصحة رمضانكم.